un président qui a un bilan négatif, il commence à gauche. Il y a 4 ans, le président fait le... ni accession, ni assemblée générale, ni bilan financier, ou le bilan moral, il n'y a pas. On demande la réouverture de l'assemblée générale, on a un bureau مجديد ولا طال الصندوق مبروك عليه. اليوم انا جينا كيما نقول لك باش نوقفوا مع الفريق هذا، ماذا بهم السلطات هذو يديروا لنا حل في اقرب وقت. الاهم المطالب تاعنا لاسومبلي جينيرال هذه تعاود. ورانا درنا احتجاج ورانا البلديه راهي على علم، الشاف دايره راه على علم، الولي راه على علم، الدي جي اس راه على علم، والمينيست لا جونيس دي سبور راه على علم. حنا ماناش نلعبوا، حنا نطالبوا في القانون.